مساء الخير عليكم حبابي ومتتبعي قناتي شهوات انصاف. كنتمنىكم تكونوا بخير وفي احسن الاحوال، ويلقاكم هذا الفيديو في تمام الصحه والعافيه ان شاء الله. اليوم غادي نشارك معكم ميني كيك بكريمه اللي كتجي رائعه وبتقديم اللي هو غزاله البنات. تبعوا معايا الفيديو. اول شيء غادي نحتاجوا جوج حبات ديال البيض باش غادي نحضروا الميني كيك ديالنا. غادي نضيف عليهم جوج اكياس ديال سكر فاني مع كاس الا ربع من سكر سنيده. بالنسبه للسكر سنيده البنات انا دائما كنستعمل سكر سنيده اللي تيكونوا الحبيبات ديالها رقاقين باش هكايا منين نخلط الخليط ديالي دغيا يعني تنسجم مع البيض وتذوب بسهوله. هنا البنات كيف ما شفتوا معايا فكنخلط البيض والسكر سنيده والفاني مزيان حتى كيوليو عندي بوماد بهذا الشكل هذا. كيذوبوا دوك الحبيبات ديال السكر سنيده. وهنا كنضيف نص كاس ديال زيت نباتيه ولا زيت المائده، وكنستمر كنخلط في المكونات ديالي. كيف ما كتلاحظوا معايا راه كنخلط غير بالفوي، ممكن تستعملوا الطراب الكهربائي. هنا غادي نضيف كاس الا ربع ديال الحليب اللي يكون بحراره الغرفه، يعني ما يكونش من الثلاجه، يعني غير تجبدوه مباشره من الثلاجه وتخدموا به. من الاحسن يكون بحراره درجه حراره الغرفه. هنا غادي نضيف البنات واحد المعلقه كبيره ما عمراش ديال بودره الكاكاو المر. علاش البنات انا كنضيفو دابا؟ باش هكا كينسجم وكيتخلط ليا مزيان. كنضيفو يعني قبل من الدقيق هو الاول في دوك السوائل، وكنخلطو مزيان باش هكا ما يبقاوش عندي دوك الكاكاو محبب في الخليط ديال الكيك. بعد ما كنخلط داك الكاكاو مزيان مع الخليط ديالي، كنضيف هنايا الدقيق. بالنسبه للدقيق اللي دخلت في هذا الخليط ديال الكيك كاس ونصف ديال الدقيق. كنضيف واحد الكميه هي الاولى كندخلها مزيان في الخليط، ومن بعد كنضيف واحد جوج اكياس ديال الخميره الكيماويه بهذا الشكل هذا، وكنضيف ما تبقى من الدقيق، وكنخلط جميع العناصر ديالي باش كنتحصل على خليط ديال الكيك ما كيكونش ثقيل بزاف وما تيكونش البنات خفيف. انتم غادي تشوفوا معايا القوام كيفاش كيكون ديال الكيك. صافي كنستمر نخلط الخليط ديالي حتى كيصبح عندي الخليط بهذا القوام وبهذا الشكل. كيف ما تلاحظوا معايا القوام راه ما تيكونش ثقيل بزاف وما تيكونش خفيف كيف ما كتشوفوا. هنا البنات غادي ندوز باش غادي ندهن الليمون ديالي. بالنسبه للليمون اللي استعملت هما هادو، ممكن تستعملوا اي مولات عندكم. انا استعملت هاد المول العجيب هادو صغارين ومشنفين هكايا من الجنب. راه عندي فيهم احجام، كاين الحجم الصغير وكاين الحجم الكبير. كل مره فاش كنخدم دابا استعملت هادو اللي صغارين. صافي كندهنهم غير بالزبده البنات، يعني ما كنرش لا دقيق لا حتى شي حاجه. كندهنهم فقط غير بالزبده، ومباشره كنفرغ فوق منهم الخليط ديال الكيك. هنا البنات راه كنكونوا مشعلين الفران من قبل، يكون سخون الفرن. غادي نطيبوهم على درجه حراره 180 كيف العاده. مده ديال الطهي تقريبا من 15 دقيقه حتى ل 20 دقيقه. صافي هنا كيف ما لاحظتوا معايا بعد ما دهنت ليمول ديالي غير بالزبده، غادي نبدا كنفرغ الخليط ديال الكيك. حاولوا ما تعمروهمش بزاف لانهم تيطلعوا هكا باش ما يفيضوش ليكم. صافي كنحاول ندير واحد 2 معلقات كبارين من الخليط ديال الكيك في كل مول بهذا الشكل هذا. المهم ما تعمروهمش البنات بزاف باش هكا ما يفيضوش ليكم في الفران. وهنا البنات بعد ما عمرت ليمول ديالي كاملين كنشاطت ليا شويه ديال الخليط ودرتو في هاد ليمول اللي بحالهم وما كبر منهم. تقريبا عمرت واحد 4 ديال الليمون اللي هما كبر من هادو. صافي البنات غادي ندخلهم للفران يطيبوا كيف قلت لكم على درجه حراره 180. مده الطهي 15 دقيقه حتى ل 20 دقيقه. في هذا الاثناء غادي ندوز باش نحضر الكريمه اللي غادي نعمر بها هاد لي ميني كيك. عندي 2 كيسان ديال الحليب، غادي نضيف عليهم 2 معلقات ديال سكر سنيده، 2 معالق كبارين. وغادي نضيف هنا البنات كريم باتيسير بالشكلاط. الا ما عندكمش استعملوا غير كريم باتيسير العاديه، ضيفوا واحد 2 معلقات كبارين ديال الكاكاو المر. انا غادي نضيف كيف ما لاحظتوا معايا 3 ديال المعلقات ديال كريم باتيسير بنكهه الشكلاط. وغادي نضيف معلقه صغيره او نص معلقه كبيره ديال الكاكاو المر باش هكا يزيد يعطيني اللون الاسود لهاد الكريمه ديالي. صافي غادي نخلط المكونات ديالي مزيان مع بعضياتهم باش كتخلط ليا ديك الكريم باتيسير والكاكاو مع الحليب. ومن بعد غادي ندير الكريمه ديالي على نار اللي تكون متوسطه مع التحريك المستمر. كنأكد على هذه المرحله البنات ما تحيدوش يديكم على الكريمه ديالكم باش ما تلصقش لكم في القاع وتحرق ديال الكاسروله. صافي هنا بعد ما كتعقد كنحيدها من فوق النار وكنبقى مره كنخلطها بالفوي بهذا الشكل هذا حتى كتبرد. كتبرد مزيان البنات كيف ما كتشوفوا. مره كنبقى حدايا هكا الكسرونه كنبقى نحركها غير بالفوي بهذا الشكل هذا.
اولا ممكن البنات تخليوها جانبا حتى تبرد مزيان وتضربوها بالطراب الكهربائي. انا استعملت هذه الطريقه هذه اللي هي سهله، فكنت في الكوزينه فقلت علاش لا مره نبقى نحركها غير هكا بالفوي حتى كتبرد، وهكا باش ما ديرش ليا ديك القشره. انا غادي نضيف واحد المعلقه صغيره ديال الزبده صافي، وباش منيت ما تحببش ليا يعني منين نبغي نخدم بها تكون كريمه ليس وتخرج ليا كريمه اللي هي رطبه بحال البوماد. هنايا لي ميني كيك ديالي بعد ما طابو غادي نحيدهم من الليمون. ها نتوما البنات كيف ما كتشوفوا راه دغيا كيتحيدوا من الليمون، ما كيلصقوا ما حتى شي حاجه، وكيجي الشكل ديالهم زوين ونقاد. صافي كنديرهم هنايا في هاد الكويرطات ديال لي كاب كيك، اولا ممكن ديروهم في دوك السربيتات اللي تنشريو ديال لي ميني كيك بحال هكا. هانتوما كتشوفوا معايا كيفاش كيجيو طريين وكيجيو مفشفشين وكيجيو غزالين البنات ومهويين وكيجيو خفافين بزاف. صافي كنستمر كنحيدهم من الليمون على هذا الشكل هذا، راه كيتزولوا بكل سهوله كيف ما كتلاحظوا معايا. وكيف قلت لكم راه مره تنخلط ديك الكريمه بالفوي باش هكا تبرد ونيت تبقى هكايا ليس بحال البوماد يعني بحال الزبده كيف ما كتشوفوا معايا. ها نتوما كنخليها البنات حتى كتبرد مزيان عاد كنخدم بها صافي على هذا الشكل هذا. هي هنايا بردات، غادي نديرها واحد البوش جوطابل وغادي نستعمل هاد القمع البنات اللي هو هذا. ممكن تستعملوا اي قمع عندكم اولا الشكل اللي بغيتو. صافي غادي ندير هنايا القمع في هاد البوش وغادي نعمر الكريمه ديالي في هاد البوش هذا، ومن بعد غادي ندوز باش غادي نعمر لي ميني كيك ديالي. غادي نكمل ليهم التزيين ديالهم ان شاء الله. صراحه كيجيو غزالين وبهذا المنظر هذا زوين بهذا التقديم ديال هذه الكريمه، عوض انكم تفرغوها وهي سخونه. فهاد الشكل هذا اولا هاد الطريقه هذه تيجيو صراحه زوينين وكيجيو مغايرين على الشكل المعتاد اللي موالفين كنصايبوهم بهم، كيجيو زوينين في التقديم. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا دابا كنبوشي ديك الكريمه في لي ميني كيك ديالي بهذا الشكل هذا. كتجي ديك الكريمه مزوقه من الفوق وكتجي صراحه زوينه، يعني التقديم ديالهم كيجي رائع بزاف البنات كيف ما كتشوفوا معايا. هنا كنحاول انني نقربها لكم باش تبان لكم، واخا راه الكريمه يعني اللون ديالها مغموق فما كتبانش مزيان في التصوير. صراحه راه جا الشكل ديالهم رائع بزاف. بالنسبه للكريمه البنات راه كيف ما كتبوشيوها كيف ما كتبقى، يعني ما كيخسر ليها الشكل ديالها ما حتى شي حاجه، كتبقى كيف ما بوشيتيوها كتبقى. هنا بالنسبه للتزيين واللمسه الاخيره فغادي ندير هاد لي بيبيت شوكولا اولا هاد الحبيبات ديال الشوكولات. فكنحاول نهز غير هادوك اللي قهويين والبيضين هكايا باش يبانوا فوق من ديك الكريمه وكنزين بهم هكايا. ممكن ديروا اي تزيين عندكم نتوما متوفر عندكم اولا اي فكره عندكم في راسكم ممكن تطبقوها. صافي البنات وكيجي هذا هو الشكل النهائي ديالهم كيف ما كتشوفوا معايا، فكيجيو رائعين شكلا ومذاقا. كنتمنى فعلا انهم ينالوا الاعجاب ديالكم، وإلا عجبكم كيف العاده حبيباتي فما تنسونيش بتعليقاتكم ولايكاتكم الجميله وتشتركوا في القناه الا كانت هذه اول زياره لكم. وصلنا لاخر الفيديو، نخليكم في امان الله ان شاء الله الى فيديو قادم ووصفه قادمه. دمتم في رعايه الله.